مساء الخير. الزمالك بيخسر من بتروجيت 2-1 في مباراة استكمالا للعك اللي بيعمله بيسيرو في الفريق بقاله شهر. بيستمر بيسيرو في 3-4-3، والمرة دي بيصر على 3-4-3 بعد ما كان بيطلع بالكرة في الماتش اللي فات ب3-3-4 علشان يفضي الملعب خالص من أي لعيبة ممكن تعمل زيادة عددية علشان نطلع بالكرة. مش كده وبس، هو شاف ان بتروجيت بيضغط علينا ب4-3-3، يعني بيضغط علينا بست لعيبه من قدام. فبدل برضه ما ينزل لعيبه اكتر في نص الملعب علشان تريح اللعيبه بتاعتنا ونعرف نطلع ونعمل بيلد اب من تحت كويس، ساب اللعيبه خالص من تحت. اكتر من كده، كان دايما بتروجيت بتضغط علينا بثلاث لعيبه، فبدل ما الاتنين مدافعين بتوعنا من التلاتة يفتحوا على اطراف الملعب، كمان آه ينزل اتنين لعيبة في قلب الملعب علشان يستلموا منهم الكورة نفتح لبعض لعب، ولا أي حاجة من الكلام ده كانت بتحصل. والنتيجة كان عك في عك في عك. فوق ده كله، مفيش حد بيكمل جوه ال18 زي ما كان بيحصل في الماتشات اللي فاتت. فوق ده كله شيكابالا فاتح على اليمين وإيشو فاتح على الشمال، قليل قوي لما كانوا بيسقطوا في قلب الملعب علشان ينزلوا يستلموا الكورة. وبالتالي كان على ناصر وسيف وجعفر ان هما يملوا بقى كل قلب الملعب ويضغطوا على الست لعيبة بالباكات بكل حاجة. اتنين لعيبة على ست لعيبة في قلب الملعب، طبعا ده كان مستحيل. كل ده بيحصل وبصير واقف بيتفرج. اتفرجوا على فيديو بعد شوية في كوارث، يعني كوارث كلمة قليلة على اللي بيحصل. محمد صبحي حرفيا اكتر من ايه، طول الماتش طول الماتش حرفيا كرة تجيله يشتت، كرة تجيله يشتت. ومرة او مرتين في الماتش كله، بالظبط 3 مرات يعني في الماتش كله، اللي لما سلم الكورة لحد بالصدفة عرفنا نطلع بيها ونعمل بيها هجمة. هو احنا ما وصلناش لحاجة، وفي واحدة وصلنا بيها وما كانش في حد جوه ال18، لكن ده لما كنا بيطلع بالكرة أو بيبصيها لحد وحد ينزل يستلم الكرة من تحت. إنما في النهاية كانت كل الكور تشتيت. هفرجكوا دلوقتي على فيديو إزاي مانشستر سيتي كان بيطلع بالكرة من تحت، وإزاي فكرة صغيرة ممكن تخليك تسيطر على الماتش كله. أنا هنا بقارن ما بين مانشستر سيتي والزمالك، لأن في النهاية أنا بلعب بتروجيت، وقبليها كنت بلاعب الجونة، وقبليها بلاعب حرس الحدود. أنا مش بلاعب الترجي في تونس، ولا بلاعب الأهلي في استاد القاهرة، ولا بلاعب بيراميدز في نهائي الكاس. أنا بلاعب بتروجيت وبلاعب إنبي وبلاعب حرس الحدود. فعادي أقارن نفسي بطلعة الكورة في بيلد اب بتاعي بمانشستر سيتي عادي جدا، لأن تحركات اللعيبة بتاعتي طبيعي وسهلة. يعني هفرجكم على فيديو دلوقتي سهل إنه يترجم في أرض الملعب. تعالوا نتفرج. فرجكم على الفيديو ده. ده طريقة الضغط بتاعت أرسنال على مانشستر سيتي، بيسيب دايما مدافع علشان يبقى ده التارجت بتاعهم، علشان يروحوا له ويقطعوا منه الكورة. من الآخر كده بيخلقوا نقطة ضعف، لكن في الحقيقة المفروض الجون ما يبصيش للعيب الفاضي ويلعبها في قلب الملعب علشان يخلق مساحة فاضية. ودي لقطات بيبين لك ازاي الضغط بتاع أرسنال على الجون بيجبره ان هو بص تحرك المهاجم، وبيجبره ان هو يسيب مدافع فاضي علشان بسهولة يديله الكورة، فيروح ده التارجت بتاعي، اروح ضاغط عليه بواحد واتنين، فتكون سهلة بالنسبة لي ان انا اقطع الكورة. نفس الكلام مدافع بيرجع الكورة للجون، نفس الكلام بضغط عليه بزاوية، بسيب مدافع فاضي، هو ده اللي انا بروحه، هو ده التارجت بتاعي. بروح بضغط عليه، ملاقيش حد او ما يلاقيش حد يبصيله، يلعب كرة عالية سهلة للدفاع، تتقطع، تتكسر الهجمة. هنا هجمة المفروض بتبتدي من ضربة ثابتة، يعني سهلة. نفس الكلام بسيب المدافع فاضي، بيبقى التارجت بتاعي اروح اضغط عليه، تبقى النتيجة كرة طويلة
وسهلة للمدافعين إن هم يقطعوا. شوفوا كام كورة اتعملت بنفس الطريقة وبنفس الضغط من أرسنال وبنفس طروع الكورة من مانشستر سيتي. أنا هنا بقارن ما بين ده وده. يا جماعة تاني، أنا ما بلعبش ريال مدريد، أنا بلاعب بتروجيت. هنا بقى بدل ما ألعبها للتارجت بتاع أرسنال، لا أنا هلعبها في قلب الملعب علشان تروح في المساحة الفاضية اللي أرسنال مش مجهز فيها مدافع، فأعرف أطلع بالكورة وما يبقاش فيه ضغط عليا جامد. هنا جندوجان وبيب جوارديولا بيشاوروا له ان هو ايوه كده، ده اللي احنا عايزينه عشان نعرف نطلع بالكوره، وفي نفس الهجمه ترجع للجون تاني فيضغط عليه بنفس الطريقه وبنفس الاسلوب، فما يلعبهاش للتارجت بتاع ارسنال، يلعبها في قلب الملعب. والمره دي هيبقى في مساحه للمدافع ان هو يجري. بصوا بقى 3-1 سبيد اب، بيجري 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 بيجري، والباك اليمين فاتح سبرنت تتبصاله عشان تبقى هجمة مرتدة. هنا 3-4-3 زي ما انتم شايفين. الكرة بترجع، احنا في الدقيقة 7 في الثانية 17، يعني لسه الكلام فريش. كرة طويلة من محمد صبحي. هنا كرة من محمد صبحي لمحمد مصدق، ترجع له، ترجع لمحمد صبحي تاني، تشتيت. احنا لسه الدقيقة و40 ثانية، دقيقة و40 ثانية، انا لسه الماتش بيبتدي. ادي كده ايه، كورتين عدوا معايا. الدقيقة 3 ودي تالت كرة عالية كلها بره. هنا دي الكرة الوحيدة اللي طلعنا بيها من ورا لقدام صح، عملنا بيها هجمة. اي نعم الهجمة في النهاية عملت نفس المشكلة او عملنا فيها نفس المشكلة. بص جوه ال 18 مفيش حد جوه ال 18 ياخد الكرة العرضية. بص الكرة العرضية راحت فين؟ لان مفيش حد جوه ال 18. مين ياخد ال 18 دي؟ نرجع تاني لمحمد صبحي الدقيقة الخامسة تشتيت. دقيقة 13 محمد صبحي تشتيت. عدوا بقى كم التشتيت اللي محمد صبحي بيعمله. طيب هل مثلا في مهاجم المفروض محمد صبحي الكرة دي بتتلعب دايما ليه علشان ده قوي فهيستلم الكرة تحت ضغط؟ لا، هي بتتلعب ناحية الشمال ومفيش أي حد. طب هل مثلا في جناح سريع الكرة بتتلعب له ورا المدافعين علشان يجري ياخدها؟ برضو لا. طب هل مثلا بص حتى المدافع، طب انت بتعملها له ليه؟ طب بسيره بره، احنا الدقيقة 23، بصوا كم الكور. بص هنا المهاجم بتاع بتروجيت خلاص بعد الدقيقة 30 بقى متوقع ان الكرة راجعة لمحمد صبحي، فبيجري من قبل ما الكرة توصل لمحمد صبحي اصلا. وبص هنا بيضغط علينا 4-3-3 تشتيت اوت. وبنسأل نفسنا احنا بنلعب وحش ليه؟ اهو بدل ما يرجع ويبصيها للمدافع بيشتت، فتبقى هجمة مرتدة علينا او هجمة علينا. طب هل ده كل ده له علاقة بإن إحنا بنلعب بلعيبة مش أساسية؟ لأ، كل ده له علاقة بالمدرب اللي قاعد بره. دقيقة 42 حتى الضربات الثابتة بتاعتنا بنلعبها بتشتيت. هنا دي الهجمة الوحيدة اللي هو بصاها، كمان بصاها. بص عرفنا نطلع بيها وناصر عرف يقف على الكورة ويطلع وعملنا بيها هجمة. تاني الهجمة في الآخر ما بتوصلش لحاجة بس بنعمل هجمة. هنا دي آخر كورة في الشوط، برضو ضربة ثابتة بتتلعب. الشوط التاني نفس الكلام. بص الزناري بدل ما يباصي في السهل، هو مش متقال له انت المفروض تعمل ايه لما تستلم الكرة. هنا محمد صبحي الدقيقة 51 الدقيقة 52، كل الكور وكل اللي انت عايز تقوله. الفيديو قصادك والحالات قصادك وورا بعض. يعني مثلا مفيش حاجة اهي، دي كرة مثلا للمدافع، لا نفس الكلام، ارفع شتت. ده يقول لك ايه؟ ده يقول لك ان مفيش مدير فني بره. انا مش قايل حاجه للعيب، ما هو فيش حد. ما هو انا اوكي مفيش عبد الله السعيد. دي مثلا الكوره اللي احنا بص ده باص، فحد اتحرك نزل ناصر فسلم فاستلم فعمر جابر فعملنا هجمه. في هجمه لما سلمنا الكوره، في هجمه. بس عشان برضو ده مش كلام منظم ومش كلام متقال، فلما بيبقى في ضغط خلاص. بص الكوره لما تكررت اتضغطت،
بص احنا هنا خسرانين، مفيش تنظيم فكله تشتيت. طب هل مثلا في ال90 دقيقة اللي فاتوا لما كانت الكرة دي بتتاخد كنا بنعمل حاجة؟ لا، دي كرة برضو اهو، بص جوه ال 18 ومفيش حد يتكلم في الدقيقة 33. تاني، اللي انا عايز اوصله هنا ان بيسيرو زي ما انتوا شفتوا كده مش مجهز اللعيبة لأي سيناريو. هو مش قايل اللعيبة تعمل ايه اصلا، مفيش خطة نازلين بيها، مفيش حاجة متقالة. هو رصة لعيبة، هو كل شوط من أول ما ابتدينا هو عمال يرص لعيبة. مرة 4-2-3-1، مرة 3-4-3، مرة 4-2-3-3-3، مرة 3-3-4، وأنت ونصيبك مع اللعيبة اللي موجودة. طب ده مش مدير فني يا جماعة. أنا كده ما عنديش مدير فني بيتحكم في اللعيبة. أنا عندي لعيبة كويسة، الحمد لله هنكسب أو هنلعب كويس، الله أعلم بالنتيجة. ما عنديش لعيبة، خلاص أنا مش هعمل حاجة، هخسر. فبالتالي اللي بيحصل ده ما يرضيش ربنا. الزمالك كده بعد ما الحمد لله الأهلي كتر خيره ادانا 3 نقط وخصم من نفسه 3 نقط وقلنا الحمد لله هننافس وناخد منه الدوري، احنا كده مش هنوصل لحاجة. احنا كده هنرجع تاني مركز تالت عادي جدا، هيدخل الدور الدوري بقى وافريقيا، وهندخل بقى في المعمعة بتاعت الماتشات التقيلة بعد الكاس والماتشات بتاعت كاس الرابطة دي لما تخلص. وهنلاقي بقى اللعيبة بتتصاب، وهنلاقي اللعيبة مش موجودة، عمر جابر هيتصاب. عيشوا بقى، هنعيش في نفس الدوامة بتاعت كل العك اللي بنشوفه الفترة اللي فاتت دي. هتبقى نتيجته إن إحنا في شهر 4 لعيبة كتير بتتصاب، خساير بالجملة، وبيسيرو هيقال زي ما أنا حذرت من شهرين. لأن في النهاية أنا ما عنديش مدير فني له بصمة في الفريق. ربنا معانا في ماتش الكاس الجاي قصاد سموحة. سلام.